امنه الصدفي عملت projet اللي هو une marque. في بالك؟ تونس كاملة تهزت وقعدت، تنفضت وتحربت، وهذا يتحي وهذا يزكي وهذا يسب وهذا يذم. يا ناس، فما شبيكم؟ عليه هكا اعمل؟ فما بالله سامحني، نحب نفهم انا، هل يعظموا ويتكرموا عاملينها زعما تفريكه ومتحامين فيها وعاملينها تمانيكا et tout؟ وريني واحد فيكم عمل خدمة على projet وعملوا. ما نتصورش. هي على الاقل خدمت، s'est inspirée من الاول من عائلتها، من le produit، معناها la vache، ال produit vachère اللي هي تعمل فيه، اللي هو الجو العائلي والحياة اليومية متاعها. باهي، au moins elle a travaillé sur le côté graphique، خدمت un puzzle، خدمت des trucs à imprimer وطبعتهم على الحوايج وعلى les articles الاخرين. يا خويا، اليوم elle commence petite هكا وتجرب، مازالت، ويمكن نهار اخر تولي تخدم linge de maison والا حاجات décoratives ومعاهم حوايج، يتطور الشيء، تولي تعمل sac à main واللبسه وصبابط et cetera. راهو tout est possible dans la vie. ونحب نقول لكم حاجه، اول باب اللي تعملوا فيه راهو هذايا حرام، ah oui، تكرهوا في الناس في بعضهم وتبثوا في البغض والكراهية والحقد والكلام الخايب ومرزي. معناها في عوض تشجعوا انسان عمل un pas، لا، تكبوا له ساعدوا. بالحق راهو عيب كبير وحرام، franchement، gratuitement هكاكا ما يجيش. ثاني حاجه، العبد اذا كان كل عبد في هالدنيا جاتو فكرة حلم بيها وخدم عليها عملوا له كيفكم، راهو حتى شيء في هالدنيا من اللي نعرفوه ما هو موجود. راهو كل عبد il commence petit وبعد يكبر، il commence petit، il se cherche، و la phase recherche اللي يجي قبل la phase analytique تنجم تاخو عامين، 3، 4. انت تقول اوه جاتني خيبة امل وبازل وما بازل، ben اعمل بازل انت et fais-le bien هكاك en mode cartoon، وبعد نحكي ويجا نقارنوا شكون فيكم اللي خدمة نتاعو احسن. وامشي سجل الماركة نتاعك واخدم على site boutique معناها pour vendre. راهو هذايا الكل بالحق ياخو وقت، يلزمو فلوس، جهد، وقت وسعبال وصبر باش الواحد ينجم يعملو. بالكش تسخايل هكاكا هي عملت هكايا، رقدت وقامت لقات كل شيء حاضر. non، راهي بالحق خدمه. donc ما تبداش تتمنيكو على حاجة انتوما ما عشتوهاش وما تقولوا اوه عامين كاملين باش تخرج بازل. تنجم تاخو حتى اكثر الحكايه، خاطر هي ماهيش juste في البازل. وانا مانيش l'avocate نتاع امنه الصدفي، هي ربي يعينها. انا مانيش معناها في عوايدي نعمل les vidéos هذوما، اما انا ما نجمش نشوف حاجة هكايا وما نتكلمش كلمة حق وما ندخلش ونقول راهو عيب، بالخاطر بالحق عيب. حطوا روحكم في بلاصتها. تصور انت نهار قررت مثلا باش تعمل une gamme نتاع ما نعرفش، je dis n'importe quoi، مش نخمو في حاجات صغار، porte-clés، مش تمشي تشريهم من سيدي بومنديل وما نصب الواحد، لا لا، باش تصنعهم انت كيما يعملوا les Chinois اللي يبعثونا في السلعة هذيك، وتعمل مثلا l'impression en 3D وتولي عندك ماركتك وتبيع وتعمل. mais c'est normal، يلزمك تخدم عليها باش توصل للعباد وباش توصل تتحكي عليها. معناها بالحق راهو un travail phénoménal derrière و stress على الاخر، انتوما ما كومش عاطينو قيمته. انا je lui dis bravo، continue، اما انتوما راجعوا رواحكم، ربي يهديكم، اما راهو حرام عليكم، راكم تركبوا في الذنوب. يزيو ما هالعقليه نتاع الكره لبعضنا. رانا بلادنا باهيه، شعبها باهي في الاصل، تنتو باهيه. يزيو من الخيوبيه منين جبتوها، يزيو، امان يزيو. بالحق خلينا نحبوا بعضنا شوية ونكونوا شعب واحد. هاي خموا مليح، bye bye.